السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ورمضان كريم. النهاردة يوم من ايام رمضان، عاملين اكلة جميلة جدا زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي. عاملة بسلة، طاجن بسلة، وعاملة جلاش، وعاملة صينية مكرونة بشاميل، وحاشية فرخة حلوة جميلة كده بالبصل. هنشوف دلوقتي يا حبايبي الفيديو، بس يا ريت قبل ما نشوف الفيديو يا ريت نعمل لايك ونشترك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد ان شاء الله. نبدأ كده بالمقادير. بسم الله الرحمن الرحيم. معنا فرختين يا حبايبي، فرخة مقطعة وفرخة سليمة. المتقطعة هعملها بالبسلة ان شاء الله. كيس البسلة اهو مطلعاه من الفريزر، انا مفرزاه معاكم يا حبايبي. ودي البصلة فرماها وحط عليها ملح وفلفل، فرماها ناعم جدا عشان احشي بها الفرخة، وتوم، ومعانا جزر وطماطم وبصل وفلفل حراق وفلفل بارد وبصلة مفرومة، ودي لحمة مفرومة يا حبايبي عشان المكرونة. بسلة يا حبيبي جميلة ما شاء الله. ومعايا عصير طماطم، وده لفتين من الجلاش. الجلاش ده نوعه جميل جدا. ومعانا كيس مكرونة ريش يا حبايبي او مكرونة اقلام. هنبدأ يا حبايبي بحشو الفرخة الاول. طبعا انا مجهزة معاكم البصلة، بشرها ناعم وحط عليها ملح وفلفل. هنخلي الجلد بين اللحم كده يا حبايبي، وهنحط وعامله فتحات جوه في قلب الفرخه، في قلب الصدر كده عامله في فتحات عشان تتبل كلها من البصل، يبقى طعمها جميل. بالوراك كده يا حبايبي، وفي قلبها من جوه كده، ونقفلها كويس. هناخد دلوقتي يا حبايبي الجزر والبصل والطماطم، والميه على النار غلت عشان نسلق الفرخه. ننزل بالطماطم والبصل والجزر، ياخدوا غلوه بسيطه كده الاول يا حبايبي مع الملح والفلفل. ده حبهان، ورق غار، وننزل بالفرخة يا حبايبي. وكده يا حبايبي خلصنا الفرخة المحشية. نسيبها تتسلق بقى كده يا حبايبي مع نفسها. وهنجيب طاسة ونحط معلقتين سمنة ومعلقة زيت، وانزل بالبصل عشان نعمل طاجن، نجهز طاجن البسلة. هنشوح في البصل شوية كده يا حبايبي يدبل وياخد درجة اصفرار بسيطة كده، وننزل بمعلقة الثوم. كده يا حبايبي ننزل بمعلقة الثوم ونقلب فيها لغايه ما نشم ريحتها. وننزل ان كنا هنحط فراخ هنحط لحمه، لازم تشم ريحه الثوم، ما تحطهاش على طول كده يا حبايبي. هنزل بالفراخ، هنقلبها يا حبايبي كده ونرجعها تاني. طبعا لسه حاطينها، هنسيبها شويه كده تاخد درجه اصفرار بسيطه كده. ننزل بالبهارات بتاعتنا. ننزل بهارات يا حبايبي. معايا معلقه بهارات فراخ، ونص معلقه ملح، ومع نص معلقه فلفل اسمر برضو. هنشوح فيها يا حبايبي من فوق من تحت كده، كده خدت الدرجه اللي احنا عايزينها. هنزل بالطماطم وبعد كده البسله. ننزل بالبسله يا حبايبي، وهنغطيها واحنا حاطين طبعا في الفرن، حاطين الطاجن يسخن على ما تغلي دي غلوتين حلوين كده، نحطها فيها سخنه على طول.
سخن مع سخن ما بيفقدش درجة السوا بتاعة الأكل. نشوف الفرخة بتاعتنا يا حبايبي، ما شاء الله عايزة غلوة كمان كده يا حبيبي. هنبدأ نعصج اللحمة بقى بتاعة المكرونة. حاطة انا معلقة سمنة ومعلقة زيت وانزل باللحمة، نديها صدمة كده، نقلبها كويس. كده حبايبي لونها فتحها خالص اهوت، نزلت ميتها وشربتها. وهننزل بالبصلة، ننزل بالبهارات بتاعتنا يا حبايبي كده واحنا بنقلب. نص معلقة فلفل، ونص معلقة بهارات لحمة، ونص معلقة ملح زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي. وننزل بعصير الطماطم. كده يا حبايبي خلصنا تعصيجة المكرونة البشاميل. هيبدأ بقى في تعصيجة الجلاش. هي نفس الطريقة يا حبايبي، حطيت معلقة سمنة ومعلقة زيت ونزلت باللحمة. طبعا هي بتشرب قدامنا هي. وهنزل بالبصل يا حبايبي بس كده. طبعا مش هنحط فيها طماطم ولا حاجة، دي هنعمل بها الجلاش. كده يا حبايبي انا طلعت الطاجن من الفرن، والطماطم والبسلة بتاعتنا غلت. وهنزل بقى واحطها في الفرن يا حبايبي على ما نجهز بقية وصفتنا. بسم الله ما شاء الله. الطاجن ما شاء الله عميق، فخد البسلة ما شاء الله ما بينش فيها البسلة. دلوقتي انا حطيت الطاجن في الفرن يا حبايبي، ودلوقتي هعمل التشريبة بتاعت الجلاش. بنزل ببيضة يا حبايبي ومعلقتين زبدة ومعلقة زيت برضو معاهم، معلقتين زبدة كبار معلش شوية كده، نتوصى شوية كده لان الجلاش بيحب الايه الدسامة. ونربها كويس يا حبايبي. وانا بعمله بزبادي بس انا ما كانش عندي زبادي فعملته بلبن المرة دي. نزلت بنص معلقة فلفل ونص معلقة ملح برضو، ودي نص معلقة الملح يا حبايبي. وهنقلبهم مع بعض وننزل باللبن. عايزة تعمليه بالزبادي اعمليه بالزبادي، باللبن الموجود عندك استعمليه. كده يا حبايبي كلها اندمجت مع بعضها، السمنة واللبن والبيض، الزبدة قصدي ما حطيتش سمنة، الزبدة. انا جبت صينية يا حبايبي ودهنتها معلقتين زيت، وهبدأ ارص ورقتين الجلاش كده في الارضية الاول، اظبط الصينية مع كل فردة ورقة جلاش بالتشريبة كده يا حبايبي الفرشة، نوزعها عليها كويس. هناخد نص الكمية يا حبايبي بنفس الطريقة دي. كل ورقة نسقيها كده من التشريبة اللي احنا عاملينها بالفرشة. ما نفعتش الفرشة نجيب معلقة، وده اللي هيحصل معايا، هجيب معلقة افرد بيها. كده يا حبايبي انا خلصت نص الكمية.
هنجيب بقى تعصيقة اللحمة ما شاء الله. وانا قطعت فلفله خضرة كده يا حبايبي مع اللحمة بعد ما استوت. نبدأ نوزعها في الصينية بالتساوي كده ما شاء الله. شوية جبنة موزاريلا كده. ونبدأ يا حبايبي نفس ما حطينا عندنا بقى ورق جلاش مقطع كده نحطه في النص. منرميش حاجة، كل اللي عندنا نستعمله. وبمعلقة كده يا حبايبي اوزع التشريبة بتاعتنا الحلوة دي. لغاية ما نخلص نص كمية الجلاش يا حبايبي بنفس الطريقة. كده حبايبي خلصنا كمية الجلاش. بسم الله ما شاء الله، عاملة صينية معانا محترمة. هنقطعها الأول يا حبايبي، هنقسطها كده، نعملها مربعات مثلثات اللي يعجبكم. أنا بحب أقطعها تقطيع مربعات وسط كده حلوة ما شاء الله. كده حبايبي هننزل ببقية التشريبة بقى نحطها على الجلاش ما شاء الله، يطلع زي الفل. سيبه بقى 10 دقايق كده حبايبي يشرب التشريبة بتاعته، بعد كده نحطه في الفرن ان شاء الله. كده حبايبي هنعمل بقى البشاميل بتاع المكرونة. انا حاطه 3 معالق سمنة كبار كده حلوين. وهنزل بكوباية الا ربع دقيق. وافضل اقلب فيه يا حبايبي لما لونه يصفر كده معانا وريحة الدقيق تروح خالص. انا بحط معلقة توم، بتبقى جميلة جدا وبتبقى نفسها جميل. يا ريت تجربوها وتقولي رأيكم في الكومنتات ان شاء الله، او التعليقات، ما تتريقوش عليا معلش. دلوقتي يا حبايبي الدقيق خد اللون اللي احنا عايزينه، هننزل باللبن على طول مرة واحدة عشان ما يكلكعش معانا. ونقلب حبيبي، نقلبه يا حبايبي كويس، ما نخليش في اي تكتلات خالص زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله. ونفضل نقلب فيها يا حبايبي لما ياخد السمك اللي احنا عايزينه. نص معلقة نص مرقة دجاج يا حبايبي. هنبدأ بقى نتبل البشاميل بتاعنا. دي جوز الطيب يا حبايبي، انا بشورها وقتي كده، تخلي البشاميل ريحته جميلة. وما نكترش برضو يا حبايبي زيادة عن اللزوم، هي ربع معلقة كده بسيطة. ربع معلقة فلفل أسمر وربع معلقة ملح.
كده حبايبي البشاميل بتاعنا بقى جاهز خلاص. والبسله بسم الله ما شاء الله طلعناها جميله ما شاء الله. هنبدا يا حبايبي نقفل بقى صينيه المكرونه بتاعتنا، نطبقها كده. هنحط معلقتين زيت في ارضيه الصينيه ونوزعها كويس. طبعا انا سلقت المكرونه يا حبايبي، ما رضيتش اطول عليكم الفيديو. هناخد معلقتين كده بشاميل نحطهم على المكرونه. نحط كبشتين حلوين كده يعني. نحط طبقه بشاميل في الصينيه يا حبايبي في الاول كده قبل ما نحط المكرونه. هننزل بنص كميه المكرونه. معلش بقى المكرونه سخنه نار، لسه يا دوبك مصفيها دلوقتي، فماسكه الصينيه ايدي عماله تتلسوع. كده حبايبي هوزع على نص الكميه. هنزل بقى باللحمه بتاعتنا، نحط معلقتين بشاميل كده برضو على المكرونه، ونوزع التعصيجه بتاعتنا يا حبايبي. السبيكه بقت جميله ما شاء الله. طبقتين من البشاميل كده، معلقتين، وننزل بالمكرونه يا حبايبي. ما شاء الله كده الطبقه خلصت. انا بحط تملي الجبنه يا حبايبي، بحطهاش على الوش، بحطها على المكرونه الاول وبعد كده طبقه البشاميل عشان الجبنه ما تتحرقش، تطلع بتمط معانا كده وجميله. ننزل بطبقه البشاميل بقى يا حبايبي. نغطي المكرونه كلها بالبشاميل كده عشان ما تنشفش في الفرن معانا. ونحطها في الفرن يا حبايبي. بسم الله ما شاء الله. وان كان في اي لبن زايد على جناب الصينيه ولا حاجه نمسحها يا حبايبي عشان ما تتحرقش. بسم الله ما شاء الله. وصفتنا يا حبايبي خلصت معانا طاجن البسله الجميل بسم الله ما شاء الله. معايا الفرخه يا حبايبي حمرتها بسم الله ما شاء الله برضو في الفرن. وصينيه الجلاش طالعه جميله. والمكرونه لسه طالعه بنار الفرن حاله بتبكبك ازاي يا حبايبي ما شاء الله. اللون بتاعها كده جميل جدا. وادي الفرخه يا حبايبي هفتحها معاكم تشوفوا البصله من الجناب كده حشياها ومن قلبها جميله مستويه زي الفل ما شاء الله، زي ما احنا شايفين كده يا حبايبي. وتفضلوا عندنا. والجلاش بسم الله ما شاء الله برضه طالع لونه ذهبي وجميل. معلش بقى انا ما قطعتش المكرونه لانها كانت سخنه قوي. شوفوا الجلاش مع بعض يا حبايبي. الجلاش هدا شويه بسم الله ما شاء الله جميل جدا. يا ريت يا حبايبي بقى ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اشوفكم على خير ان شاء الله.